مرحبا، أتمنى تكونوا بخير. معكم معز وديع من قناة كلاكيتين. بهذا الفيديو أوفر لكم أضخم مجموعة من الأصوات القتالية السينمائية الأكثر استخداما في مجال السينما. سنتابع معا الفيديو ترويجي لهذه الأصوات، ثم أعود لكم لفحص هذه المواد وكيفية الحصول على هذه المواد. لكن قبل البدء لا تنسى تدعمني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس تشجيعا لنشر المزيد. كما لاحظتم اخوتي من الفيديو الترويجي الخاص بهذه الاصوات، فجميع هذه الاصوات هي بصيغة ويف وبدقة عالية جدا. سوف نتوجه الان الى الموقع الرسمي الخاص بهذه الاصوات ونكتشف معا سعر هذا الباكج. كما تلاحظون اخوتي سعر هذا الباكج للكلوز كامبت هي بسعر 255 دولار، لكن بامكانكم الحصول على هذا الباكج وجميع هذه الاصوات التي في داخل هذا الملف بسعر 20 دولار فقط، من خلال التواصل معي عبر الواتساب أو التليجرام للحصول على هذا الملف بالرابط واحد. سوف نتوجه الآن إلى الملف الخاص بهذه الملفات. كما تلاحظون حجم هذا الملف كما تلاحظون أخوتي ما يقارب 6 جيجا، وبإمكانكم الحصول على هذا الملفات من خلال رابط واحد. كما تلاحظون وحجم هذا الملف ما يقارب 200 كيلو بايت. سوف نقوم الآن بفحص بعد هذه الأصوات. كما تلاحظون جميعها بدقة عالية جدا. لا يحتاج الكثير من الفحص من هذه الملفات. إنكم سمعتم هذه الأصوات من الفيديو. سأقوم بفحص الملف الآخر. هذه أصوات جميلة جدا وهي الأكثر استخداما في مجال السينما. هاي أصوات البين، الألم. طبعا أكو الفيميل والميل، يعني أصوات الذكر والأنثى، جميعها مسمية. بإمكانكم التمييز بين كل صوت وصوت.
كما تلاحظون جميع هذه الأصوات من الأصوات الأكثر استخداما في هذا المجال، بإمكانكم الحصول عليه بسعر رخيص جدا كما أشرت به في بداية الفيديو. إذا استفدتم من الفيديو فأتمنى أن تضغطوا على اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس بنشر المزيد في هذا المجال والحصول على هذه الملفات التي أقوم بنشرها بأسعار رخيصة جدا. كما تلاحظون من المواقع الرسمية فإن أسعار هذه الملفات هي بأسعار زهيدة جدا، وبإمكانكم الحصول على هذه الملفات بأسعار جدا مناسبة. وابقوا في أمان الله.